مساء الفل. انا هحاول، انا مش هتكلم سياسه في الفيديو ده، انا هتكلم رياضه. يوم الجمعه اللي فات طالع في امان الله على الدائري بعربيتي، طالع مشوار، فلقيت اتوبيسات كتيره جدا عليها حزب مستقبل وطن من الفيوم وطالعين معرفش رايحين فين. ففوجئت في اخر اليوم، عرفت ان العربيات دي كلها والاتوبيسات دي كلها رايحه استاد القاهره، عشان كان في فعاليه اسمها كتف في كتف. مش هتكلم فيها برضه، ولا هتكلم في الفلوس والملايين اللي اتصرفت عشان تنفيذ الفعاليه ديت، مع ان الهدف منها المفروض ان هو كان هدف نبيل، المفروض احنا بنوفر كل قرش عشان خاطر الفقراء اللي موجودين عندنا في مصر، اللي الناس كلها والعالم كله عرف ان احنا مصر كلها مليانه فقراء، وحاشدين 50,000 في استاد القاهره اللي احنا مش عارفين نحشدهم في ماتش كوره مهم يعلي من مستوى الرياضه في مصر. فمش هتكلم في ده كله، مش هتكلم في ده كله. هتكلم ادام عندنا القدره والامكانيه ان احنا نعمل فعاليات في استاد القاهره، اكبر استادات افريقيا، رجعوا بقى الجماهير. عندنا داخليه قويه على فكره، داخليه قويه جدا جدا، وبنقدر نامن وبنقدر نقضي على الارهاب. احنا حاربنا يا راجل، تقول احنا حاربنا منظمات عالميه ارهابيه كانت موجوده عندنا في سيناء وقضينا عليها. عندنا جيش قوي وعندنا داخليه قويه، فزي ما بنقدر ننظم الفعاليات دي ونامنها. احنا يا جماعه من اسباب تدهور مستوى الرياضه المصريه في الفتره الاخيره، وخصوصا كره القدم وبالاخص كره القدم، شفنا فرقه زي الزمالك بتطلع كل سنه من دوري المجموعات، شفنا الاهلي بقاله كام سنه مش عارف ياخد البطوله، منتخب مصر مش عارف يتاهل لكاس عالم. اللعيبه مش واخده على، انا بتكلم على اللعيبه لا الجيل الحالي اللي موجود، مش واخد على الضغط الجماهيري، فبيطلع يلعب بره وسط جماهير. طبيعي جدا ركبه تخبط في بعض ورجليه تخبط في بعض، ما يقدرش يقف على رجله، ده طبيعي جدا. فبرجو يعني من الساده المسؤولين، يعني اعاده النظر. هو طبعا في اسباب كثيره طبعا لتدهور الرياضه المصريه، يعني كلنا عارفين الاسباب دي موجوده من زمان، وفساد ومجاملات وتخبط اداري وحاجات كثيره جدا، بس كنا بنتعايش. يعني كانت الجماهير بتخش بترج الاستاد، بتخلي اللي في الملعب ده ياكل النجيله، فده للاسف مش موجود دلوقتي. فزي ما احنا قادرين ان احنا ننظم الفعاليات دي، بطالب يعني الساده المسؤولين المحترمين، يعني يا ريت نظره للرياضه المصريه، نظره للشباب اللي دلوقتي بدا يروح بدل شلناه من الاستاد وراح اماكن تانية عشان يطلع الطاقه اللي موجوده جواه. تقدر تسيطر على قله الادب، وتقدر تسيطر على التجاوزات. تقدر على فكره في حاجات كتيره جدا وامكانيات عندك تقدر انت بيها الكلام ده. عندك دلوقتي تذكرتي، وعندك ان مش اي حد يخش لما يكون مكشوف عليه كويس جدا ومعروف ده مين. عندك كاميرات موجوده في كل حته في الملعب بموافقات من الاتحاد من الفيفا ومن الكاف. فالاستادات دي ما حدش هيخشها الا ما متراقب وعارف هو مين وبيعمل ايه. فسيب الناس تخش، ايه المشكله عندك؟ سيب الناس تخش الاستاد. يا رب يعني الدنيا تمشي، وزي ما احنا بنقدر ان احنا ننظم فعاليات زي كده، نقدر ان احنا نهتم بالرياضه المصريه شويه. صباح الفل.